لأجل السعودي ولأجل أرض السعودية نبيع الأرواح يا الحوثي ونارهانها دون الوطايا غشم الراية والنية رجال فدوى تحصنها وتامنها رجال فدوى تحصنها وتامنها لأجل السعودي ولأجل أرض السعودية نبيع الأرواح يا الحوثي ونرهانها دون الوطايا أفعالنا واضع بتاريخها كاية لمن السعودي يترجمها ويعلنها جيوش برا بحر قوات جوية حسب الأوامر يا أبو فهد ندونها ما نقبل الذل والحقران والساية عيشت معزة ولا مثنى ذكرنا عيشت معزة لأجل السعودي